حين جاء إلى مأرب قبل 9 سنوات حمل فكرته معه وبدأ البحث عنها في المكان الجديد. في السابق كان له صديق في محافظته أقام معا مشروعا صغيرا، معصرة لإنتاج زيت السمسم، لكنه الآن وحده، تتنقل أسرته بين مأرب وشبوة ويبقى جوار مهنته القديمة. اسمي صالح حمد البيحاني. عدد الأسرة أنا وزوجتي و3 أولادي والوالدة، بس ما هم موجودين هنا في الوقت الحالي. الله اليوم فتح فرضات. أنا نزحت من شبوة بسبب الوضع هناك تجديد، وما أقول لك يعني غلا فيما هو فيه من ناحية مصيب. الوضع ما عاد يسمح أن نجلس في شبوة، وطلعت مأرب أنا والأسرة. نقوم صلي الفجر ويجلس يقرأ لي فترة لما قد تشرق الشمس، صلي لي ركعتين حق الشروق، بعدين توجه على المجمع. أول ما وصلت أنا لهنا لمأرب حصلت يعني ما حصلت العمل اللي أنا كنت داهل عليه المعاصر، ولذلك اضطريت إني أشتغل باليومية في بناء وفي صبات. لما صادفت آل دعدع وقلت اشتغل معكم، قالوا معهم دي كفايتهم. قلت جربوا عملي أول لما تشوفوا، واشتغلت عندهم فترة حق أسبوع لما شافوا عملي وشافوا كيف أنعصر وكيف طلع الصليط وكيف، قالوا خلاص نبغاك تستمر معنا بالراتب. قلت لهم على طول، وهذا دينا كنت قدني أرغب له ودور له. وبالمصادفة توسع الأهالي في زراعة نبات السمسم لتصبح مأرب المحافظة الثانية في الإنتاج بعد الحديدة بواقع 3440 هكتاراً. تعرفت بصالح جاني مرة للمعصرة ولاحظها، قال كيف بتكون عندي خبرة في هذا العمل. طريقة عملي في المعصرة، أول ما نبدأ نصفي الجلجل، واحد يكون قيم بمنخل ويتصفى الجلجل، بعدين نجمعه عبي سطل نكبه في المعصرة، بعدين نشغل المعصرة. نجيب السطل ونغرف منها الصليط، خلاص نقعد تاخذ لها 40 دقيقة 45 دقيقة. بعدين نخرج التخ يكون في جوانبها لاسف، نخرجه بالسبارة ونحطه في الكفر، لأنهم ناس يجوا يشلوه للبهايم وللغنم يستخدموه. صالح رجل طيب وأخلاق ما شاء الله، عنده همة في العمل والصدق فيه والأمانة ما شاء الله، ومجرب، والإشرافي أنا بالتوفيق من الله سبحانه وتعالى ما شاء الله، ولد ناجح في عمله وعمل متقن، يعني كل الطرق ما شاء الله اتقنها. أعرف عن صالح أنه رجل مكافح وعنده أسرة كبيرة وطموح في حياته، ويحب العمل، مخلص وأمني مع ذلك نفس الوقت.
وهو أيضا متحمل أسرة، وعلى ضغوطات اليوم الحياة والصرف مرتفع والغلاء، لابد أن يكون يكافح ويحب العمل، مخلص في عمله ويحب العمل بالذات. فسعى يعني أن يتعلم معي ويتطور في مهارة العصير، وكان هو يعصر قبل ثم تطور أكثر فأكثر ما شاء الله، كسب المهنة بشكل كبير، وهذا فضل ربي ونيته مخلصة في هذا العمل. كان عندي 600 والله جازم ريال. صالح يعتبر ابن عمي من ضمن أسرتنا، وعانى في النزوح من شبوة إلى مأرب. عندما نزح إلى مأرب ساعدناه ووقفنا معه. هو مثال للشاب النشيط المكافح الذي يشقى على أسرته، يعني شاب جار عليه الزمن برغم أخلاقه العالية وجهده في العمل اللي يشتغل فيه. والله أبرز المعاناة هي كلها بدايتها النزوح، معاناة كبيرة، ومعاناة في المواصلات لما أروح على عملي، معاناة في الإيجار غالي. من شدة يعني النزوح الوالدة تعبت شوي وسفرناها نعالجها، هي تعبانة قليل من عضلة القلب بسبب النزوح، بسبب الغلاء دي تشوفني فيه وش أنا متحمل لكن الراتب دينا أحصل يعني قده يسد له باب، مش إنه كفاية إنما مشي الحال على كف الباري، وهل الخير كثيرين ما يقصرون. صالح يا أتمنى يعمل له مشروع الحالة من أجل أسرته كبيرة، الذي يعيلها أسرة كبيرة معه يعيلها، ويتمنى حلمه أنه يكون له مشروع خاص فيه. وأكثر من مرة لما كان في مجال المعاصر وهذا اشتغلها في شبوة، اشتغل برضو في مأرب هنا ما شاء الله، عدة مرات أجلس معه. وهذا قال أتمنى اشتغل مع أحد يعني في معصرة يكون لي نسبة منها بحيث أحسن مدخولي. والله حلمي إني أطلب من الله أن لو يحقق لي يعني العمل دينا شغال فيه، إن شي يكون لي يعني لو ما النسبة قليلة ما هو بالراتب عشان يساعدني في المعيشة اليومية، يعني كما أن لو أحد يفتح يبغاني شريك له ولا يشغلني بنسبة زايدة غير الراتب، هذا دينا أتمناه من أرحم الراحمين. يوصي البعض أقاربهم ممن يمرون أو يزورون مأرب بجلب زيت السمسم منها نظراً لجودته، كما تعد هدية مميزة تصل إلى مختلف المناطق في اليمن ودول الجوار. وتختلف استخدامات زيت السمسم، فبالإضافة إلى نكهته التي تمنح الطعام مذاقاً خاصاً، يذهب البعض لاتخاذه كمستحضر لتجميل الشعر. تحتاج المدينة لمن يحافظ على هذه الصناعة التقليدية، وصالح واحد ممن يقومون بذلك، إلى جانب عدد كبير من المهتمين بالمحصول الذي تنتجه الأرض خلال موسم الصيف، حيث تلقى البذور في شهر مايو ويونيو، ويتم الحصاد بعد نحو 3 أشهر من الزراعة.
اكتسب العاملون في تجهيز معاصر السمسم خبرات واسعة لجعل العمل أكثر سهولة. احتاج البرنامج لجلب الأدوات من محافظة أخرى في وقت قصير، ومثلما جاء صالح من شبوة فقد كانت هي أنسب مكان لجلب الأدوات منها، ودون علم صاحب المشروع الذي استمر في ممارسة عمله السابق حتى تمت دعوته لحضور فعالية لم يكن يعرف سر إقامتها. السمسم الذي كنت تنتجه ستعرفه مارب، بحيث الإنسان يبدأ تجهيز معمل متكامل لصالح مرجان. ألف مبروك. فيك الخير فعش إحسانك، لا تفقد أبدا إنسانك، حين ترى من فعلك أثرا فالأسعد أنت، في أعماقك شيء خير قد يحدث فرقا ويغير، يمنح إلهاما أو قمرا من ضوئك أنت. قل هلا كل إيمان أن القطر بدون ضيف، وعطائي بذرة بستان، وسعادتنا تكمن حيث يتجلى فينا الإنسان. يعني المفاجأة الكبيرة إني دخلت فتحت المحل ولقيت المعصرة، لقيت السمسم، لقيت كل شيء ولا ينقص المحل شيء. يوم جاء أسامة اداني الظرف ذا في ده، أعطاني إياه أقراه اللي فيه التقدمة حق المحل. والله تاك الساعة يعني خلاص لا إراديا ما عاد قدرت إني أملك شعوري، يعني ما أنا مصدق، ما هي في عقلي، يعني شعور صراحة انذهلت منه. دقيت على أهلي وكلمتهم وبشرتهم وفرحوا كثير، حتى أنهم من كثر الفرحة بكوا. الحمد لله الآن يعني بقدر إني أصلح لي اللي ودي، لأني الآن أشتغل لجيبي، ما أشتغل لجيب حد. من أول كنت بالراتب والراتب ما يكفي، يروح فيه مصروف، فيه للبيت إيجار، فيه غيره، لكن الآن الحمد لله رب العالمين بقدر إني أكون لي وأصلح لي أي حاجة، يعني ما عاد بتكون المعاناة الأولى. بشتغل إن شاء الله وبيسهل ربك بخير، وبجيب الأسرة لهنا وبستقر هنا أنا والأسرة حقي، وبيتحسن إن شاء الله إنها مصدر الدخل. بعمل لهم شقة، بستأجر لهم شقة، وبستقر أنا وياهم هنا بإذن واحد أحد.
هذا البرنامج برعاية مؤسسة توكل كرمان.